وإنه ملك النهائيات في النهائي السابع في مسيرته. فليك لا يخسر، فليك يتوج برقم جديد مع برشلونة. خيبة أمل في الجانب الآخر، أرضك لجماهير ريال مدريد، وبالتأكيد أنها ليلة صعبة، قاسية جدا على كارلو أنشيلوتي، قاسية جدا على كيليان مبابي، على بيلينغهام، على لوكا مودريتش بالذات، وعلى جماهير ريال مدريد، لكنها أحكام مستديرة مثلما كنتم أبطالا في أماكن عديدة. اليوم ريال مدريد هو الوصيف، لم ينجح في الفوز بهذا اللقب، ويبدو أنه من الصعب أن ينقذ الموسم بلقب. نشكركم سيداتي وسادتي على حسن المتابعة، سنبقى مع حضراتكم في لحظات التتويج التاريخية لبرشلونة. أما الآن عودة للزميل الأخضر بالريش، مزيد من الحديث حول هذا الكاس. هذه أهم لحظات.